السلام عليكم يا أحلى متابعين، يا رب تكونوا جميعا بخير. الدنيا هلأ المساء، مسيكن بالخير. عم نطركن معي. بالنسبة لخطوات الكشك، حابة هيك شوي ندردش قبل ما بلش نكمل شغل هالفيديو تبع اللبنة. حابة هيك شوي دردش معكم، خبركم كم شغلة هيك. فكل يلي متابعني بيعرف انه حأوقف، بيعرف انه انا الي سنة ونص غايبة عن قناتي، ماشي؟ فبهيدي السنة ونص شو صار؟ نزل مستوى القناة للآخر، نزل مستوى القناة للآخر. ليه؟ لأنه أنا غبت عنها، ولأنه بطلت نزل فيديوهات، ولأنه التفاعل خف. تمام؟ لأنه التفاعل خف، فنزل مستوى القناة ونزل، وقف عليها الإعلانات. يعني ما هو القناة من وين يجي للربح؟ يجي للربح من الإعلانات، ماشي؟ فأنا هلأ توقفت عندي الإعلانات بسبب غيابي، وتوقف عندي الربح لهالسبب. هلأ كأني عم بلش معكن من الصفر، يعني حرفيا كأني عم بلش معكن من الصفر لحتى ترجع القناة تستعيد نشاطها وتستعيد الإعلانات ويتفعل عليها الربح. بده شوية وقت، تمام؟ بده شوية وقت. فعشان تكونوا فاهمين، يعني أنا على مهلي، يعني لو هلأ أنا نزلت كل يوم فيديو ونزلت واشتغلت حيكون شغلي على الفاضي، يعني حيكون شغلي عن جد على الفاضي. ليه؟ لأنه أنا بعد قناتي ما تفعلت، وبعد الإعلانات ما تفعلت عليها. أما المجهود اللي حأعمله حيكون فيها باقي الريح مثل ما بيقولوا على الفاضي. فأنا هلأ على 600 مهلة، بعد عندي ساعات بدي كملها، بعد عندي الإعلانات تتفعل. فبهيدا أنا، يعني أنا أول على آخر قناتي أخدتها بشكل أنا شي، منا هي باب معيشة إلي، منا حياتي بدونها حتوقف، تعرفوا؟ يعني عم بعمل شو أنا قاعدة بالبيت، شي أنا بحبه، بسلي حالي فيه، شغلات أنا بحبها. يعني هي منا هي مصدر الرزق الحياة يلي أنا عايشة منه. فلها السبب على مهلة، على مهلة، يعني لحد ما تكون تفعلت الإعلانات، لحد ما تكون كملت الساعات، على مهلة عادي. لها السبب بس حبيت اشرح لكم لحتى لما تقولوا بينكم وبين حالكم عم تغيب، عم تغط، عم مهلة. القناة بعد بدها تتفعل الإعلانات عليها، وبعد بدها الساعات. فبهيدا الوقت أنا شفتوني عم حاول قطع الفيديوهات، يعني بشكل إنه أنا يوم يومين ونزل فيديو. تمام؟ بتمنى هيدي النقطة أوضح لكم إياها وتكونوا فهمتوا علي. ماشي؟ صلوا على النبي، لأنه ورداتي عم بيسلموا عليكم. يعني قد ايه بدي اقول لكم، كل يوم الصبح هيك القعدة والفطور وفنجان القهوة بهالقعدة الحلوة وبهالجو الحلو بيطير العقل. هلأ خلص حكيت كتير، حنرجع للفيديو تبعنا. لو تفتكروا مرة الماضية اللبنة، صح؟ هودي اللبنة أنا كنت جايبة 28 لتر، حنزل وحقعد حدكم. مرة الماضية جبت 28 لتر من اللبنة، تمام؟ لبنة البقر. جبت حليب، عملت الحليب زبادي، بعدين عملت الزبادي لبنة، تمام؟ وخليتهم يصفوا. هلا صفوا بهيدا اليوم، هيدا اليوم الثالث صفوا خلصوا، يعني هينهم بيجننوا. هلا حافتحهم قدامكم وحتشوفوا. نشفوا خلص. حنزينهم يعني عشان نعرف انه اللبنة ما بتصفى، بيروح اكتر من النص تبعها مي بيروح. فهلا حشيلهم افتحهم وشوف كيف الطراوي تبعهم قدامكم، ومن بعدها حزينهم لحتى نعرف 28 كيلو من الزبادي اللبن قديش صفي منه لبنة. تمام. فيلا انا ال stand تبعي تبع التصوير انا كله جاهز، بس ما كنت بعدني حطيته حدي، حضرته وهلا حعلقه. لو تلاحظوا اخر فترة بالفيديوهات تبعوتي، يعني لاني عم بعمل مونتاج ولا عم بعمل اي شيء، بلحظتها الفيديو يخلص نزل لكم اياه دغري، بلحظة الفيديو ما يخلص نزل لكم اياه. هيا شايفينه هيدا ال stand تبعي، فلا عم بعمل له مونتاج ولا عم بعمل شيء، مثل ما هو عم صوره قطعة وحدة وحنزل لكم اياه. تمام. هلا حنشوف اللبنة. حضرت هون عندي الميزان، وهي اللبنة جاهزة، صفت وخلصت من المي، 28 لتر من اللبنة. قد ايه حيعمل لنا؟ بدي اقدم بعد مرة، يعني هلا هودي 28 كيلو لبنة، بعد بدي كمان 28 لبنة، لا مش 28، 24 كيلو يلي هن 24 لتر. تمام. فهودي حشيلهم وحارجع اعمل بالضبط نفس الخطوة ونفسهم تاني مرة. بس اليوم الأحد، هلا اليوم الأحد، المزارع اليوم مسكرة، المزارع مسكرة ما بتفتح يوم الأحد، فلهالسبب بكرة حارجع اجيب نفس هيدي الكمية وحارجع نفس الشي اعملها وشيلهم على جنب لحد ما تكمل الخطوات ونبلش. يلا. فهلا حشيلهم وحنشوف كيف. بسم الله الرحمن الرحيم. شايفين ما شاء الله، اللهم صل على سيدنا محمد. منشفين على الاخر، على الاخر. حفرجيكم، ما بعرف لو حيبين ولا ما حيبين. ارجع صور لكم اياهم بشكل. شايفين هيدا الصفار؟ ما شاء الله لا قوة إلا بالله العلي العظيم. شايفين هيدا الصفار يلي هيدا دسم، هيدا دسم الصفار، شايفينه؟ هيدا كله دسم. فهلا ححطن أحسن. جتني فكرة أحلى، بدل هيدا الميزان الصغير حجيب الميزان التاني وزينن فيه، لأنه هيدا ما حيسع لي هني، هيدا الميزان ما حيسع لي هني مرة وحدة. تمام، حجيب الميزان اللي العادي. خليكن معي لحظة. شفتوا كيف الوزن طلع؟ 6 كيلو، 6 كيلو تقريبا. هيدا هو طيب هلأ فضيتن، شايفين طلعوا لي 6 كيلو تقريبا و3 جرامات، يعني 6 كيلو. 24 كيلو من اللبن الزبادي طلعوا لي 6 كيلو لبنة، ما شاء الله. اللهم صل على سيدنا محمد. شايفين منشفة بتجنن، وحندوقها ونشوف الطعمة تبعها. هيدي فينا نعملها لبنة مكعزلة، فينا نعملها لو بدون الكشك، يعني هيك مثل ما هي هلأ فيني أنا حولها على 100,000 نوع أعمل فيها، ماشي. بس خلص هودي نشفوا، حخليهم لأعطيهم للكشك. حدوقة. ما شاء الله، الواحد يحس حاله عم ياكل زبدة وحياة الله، مثل الزبدة والله، كتير طيبة. عبكرة حروح أنا وياكم مشوار، حيكون شوي متأخر المساء، فتعوا معي عبكرة انتظروني. حروح أنا وياكم مشوار له علاقة بالأجبان والألبان والكشك وهالأمور كلها. حطيتهم بهذا الصحن تبع الطاجين المغربي. فهودي هني طلعوا 24 كيلو لبن، صفولي 6 كيلو لبنة. ما شاء الله طعمتهم، ما فيني اقولكم قد ايه طعمتهم فيها دسامة، دسمة دسمة ما شاء الله. فهيدا هو الفيديو، ما عليه استحملوني بس هالفترة لحتى تتزبط كل الأمور بإذن رب العالمين. وأنا ماني قاعدة عم بشتغل يعني، بس ما فيني أعمل فيديوهات كتير تروح على الفاضي. قناتي بعد بدها ساعات وبعد بدها خطوات إن شاء الله. فأنا حكون موجودة معكم، حكون موجودة فيديوهات بسيطة بسيطة بسيطة. شوفوا هيدا بس بوقف هالوقفة هون، بدي بس سبح وأقول سبحان الخالق العظيم واللهم صل على سيدنا محمد. الهدوء يلي عنا إياه هون ما حتتخيلوا، هدوء لدرجة لو نرمي الإبرة نسمع رنتها، هدوء ما في حدا. يمكن أنا الوحيدة اللي بهون إنه active، بضلني power رايحة جاية، أنا الوحيدة، يمكن الباقي ما في حدا، ما في حس لشي. حفرجيكم هون شو هيدا عنكبوت. هيدا عنكبوت ومعلق. كان بدي بس اقول للناس يلي عم تفوت لعندي وعم تعمل لي كومنتات حلوة، عن جد الله يبارك فيكم ويبارك بصحتكم وحياتكم. شكرا كتير لذوقكم، شكرا لكل مين عم يدعم لي قناتي، عم يعرف يشير لي قناتي، يعرف الناس على قناتي. شكرا كتير لكل حدا عمل لي comment حلو. والله يعني في ناس عن جد عندها وفاء، عن جد مخلصة، عن جد يعني شو بدي أقول عنها. إن شاء الله يا ربي خلص وأعمل لكم شغل كتير حلو، و بإذن رب العالمين تكونوا مبسوطين بشغلي. بشوفكن على خير والسلام عليكم.